السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم طلال من قناة طلال ستيشن. اليوم عندي لكم شرح شلون تكررون البرامج على الاندرويد بدون root. طبعا اول شي تحتاجون تحملون هالبرنامج من متجر جوجل بلاي. هو صورته، هذه صورته الاساسية، لكن لما يتحمل بيجيكم على الصفحة الرئيسية بهالصورة. تضغطون عليه، اسحب على اليسار، ابدأ التصفح، تضغطون على الزائد. الحين هو بيشرح لك كل شيء، اختار فيسبوك مثلا، هاي هو يشرح لك كبداية. تضغط هني، من هني تدخل حسابك الفيسبوك الثاني المكرر. انا ما احتاج الفيسبوك، لكن شوفوا عندي انا واتساب، لكن اذا ابي اسوي نسخة ثانية ادش البارالل سبيس، اضغط زائد، اروح عند الواتساب وراح يسوي نسخة من نفسه. شوفوا سوى النسخة، موافقة. وهني تحطون الرقم وكل شيء، تدخلون عليه من هالبرنامج، عرفتوا؟ ما راح يطلع لكم نسخة ثانية هني او داخل ملفات، لا، بيكون بس في هالبرنامج. تضغطون من هني يدخلكم عليه. الفيسبوك نفس الشيء، تقدرون تنسخون اي برنامج تبونه، ما راح يحتاج root ولا شيء. اتمنى ان فادكم هالبرنامج، ولو عجبكم الفيديو لا تنسون subscribe، like، comment، favorite. والسلام عليكم.